سلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. رمضان مبارك كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. المهم البنات، الفيديو الاخر راني حطيته لكم ديال رجوعي من السفر وما بغيتوش يجي طويل، فانا قررت على انني نخلي ديك التقديه. انا المهم راني صورتها بارطاجيتها معكم وقلت غادي ندير مقدمه ان شاء الله ونمونطيها لكم ونحطها لكم فيديو اخر ان شاء الله. غالبا هذا الفيديو هذا غادي تشوفوه اما السبت او الحد. المهم انا بارطاجيت معكم التقديه غير باش تعرفوا الاثمنه، ما ينوضوش ليا شي فاهمه تيقول لك واشنو الغرض من ال partage ديال التقديه، باش تشوفوا الهميزات والهوتات اللي كاينين في اسواق. غير البنات رجعنا للدار. المهم غادي نبارطاجي معكم التقديه ديال رمضان ان شاء الله. الا جاني الفيديو ديال المهم ال vlog ديال فاش مشينا تغدينا وداكشي اللي جاني طويل، غادي ناخذ هاد ال partage ديال التقديه وغادي ندخلها في فيديو اخر، هكا الفيديو ما يجيش طويل وصافي. المهم هذه التقديه غادي نبارطاجيها معكم ديال رمضان، حيت ما وليناش مشينا لكارفور، ولينا مشينا تقدينا من اسواق السلام. المهم غادي نبارطاجي معكم كاع les produits اللي خدينا من اسواق السلام. كاينين les promos بزاف البنات. اول حاجة خديناها هي هاد ال pack هذا ديال اتاي دا حميس معاه الصويري بثلاثة بهم ب 51 درهم. وخدينا هاد الصابون هذا ديال الماكينة معاه هاد السوبلين تيخلي الريحة وتيخلي الحوايج رطبين. المهم غادي تلقاو بزاف ديال les packs في سميتو في اسواق السلام. خدينا هاد الحليب هذا تيجي زوين في القهوة البنات. المهم هذا ما غاديش يبقى تاع رمضان، هذا غادي يشربوه قبل الحال قبل ما يوصل رمضان. لقينا هاد الباكات هادو ديال لانشون حتى هما زوينين، المهم رخاصين. المهم فاش غادي نكون كندير لكم المونتاج راه غادي ندير لكم كل منتوج غندير تحتو الثمن ديالو. خدينا هاد ال pack هذا ديال سميتو ديال الخل بالنسبة لغسيل الدجاج، وهذا تيغسل الدجاج مزيان. وخدينا هاد زيت الحرة، هذه ماما تتبغي طيب بها la sauce. اما الماء ديال الماكلة راه كناخذوا هذيك ديال اللي مطحونه. خدينا هاد ال pack هذا ديال سميتو ديال الجبن طاري بيرلي ولكن مسوس. شنو اخر؟ خدينا هاد ال pack هذا ديال الطون، راه الماركة معروفة ماريو. خدينا فيهم شحال؟ ستة. شحال خدينا هذا؟ شي واقيلا شي 54 ولا 52 50 لا 49.50. فيه 6. المهم هاهي فيه 5 زائد 1، 49 درهم. وخدينا اخر، شنو اخر؟ هاد السكر vanille وسكر حيدي باش ما تشدنيش ال copyright. وخدينا هاد سميتو، خدينا هاد السكر اللي منسم بالزهر، وهادو ديال الحلوة، هادي الخماره ديال الحلوة. خدينا هاد ال pack هذا ديال الزبدة، هادي راه زبدة هذيك سونترال لا جوده، المهم جوده راه زبدة مبصرة. شنو اخر؟ خدينا هنايا الحمص، هنايا 42 درهم الحمص، 42 درهم تقريبا، 2 كيلو ب 42 درهم، بحال 420، 420 البنات الكيلو. وهذا العدس ب 25 درهم، فيه كيلو و500، يعني كيلو ونص. هادشي هذا بالنسبة للحمص. وهذا واحد العصير شربته. نشوفوا شي لاخر. خدينا هاد سميتو هذا هاد الشعرية الصينية هادي راه pack فيها واقيلا 1 2 3 4 5 6 7، واقيلا فيها 8، 8 الخيرات. هاد la marque هادي ديال الخيرات زوينة، les produits ديالها زوينين. وخدينا هاد الروز هذا ديال سميتو هو جانيس، هاد الماركة حتى هي مزيانه. خدينا هادي الشعرية راه داري راها معروفة. هادي الريحة ديال الحوايج كتعطري بها الحوايج في الماكينة. المهم البنات سيروا الاسواق السلام، راه les promos كاينين بزاف. بحال الشكل ديال ايبلي. وخدينا هاد الفروماج هذا ديال فروماج 64 حبه. شنو اخر خدينا؟ هاد ال flan هذا، flan fraise، خدينا جوج، وهذا شوكولا. المهم تيتحتاج في رمضان. هذا détachant بالنسبة للحوايج البيضين وداكشي، ما كيخليش فيهم الطبايع. وبالنسبة للقهوة خدينا هاد ثلاثة القهوات هادو، الكابريشيو وطيبه، يعني خدينا جوج. باقي ال flan، باقي واحد ديال الشوكولات. هاد les boîtes هادو بالنسبة لل congélateur تيتحتاجوا، راهم صغارين بالنسبة لهذا، بالنسبة الا كانت شي حاجة شايطه ولا هذا. خدينا هاد المايونيز، نتوما كتعرفوا البنات هاد ستار راها معروفه، كلشي كيتهافت عليها. هادو الفاكهات بالنسبة للدراري الصغار، بالنسبة للبنات خويا. خدينا هاد الكاوكاو سوفلي، وخدينا هاد موني البنات، زوين، كتجي فيه الحلوه. هاد موني هذا 10 كيلو. المهم هذا راه معروف هاد موني هذا. خديت لي عاوتاني هاد les tisanes هادو، هذا بابنوج، thé vert، البلار، هذا البلار وهذا بلار، ولكن هذا سلطان. هذا فايته واخداه، زوين البنات، زوين بزاف، تيساعد حتى على انقاص الوزن. هذا المناشف الورقية ولا ما شنو، المهم بحال كلينكس. هاد الشامبوان البنات خديتو sans sulfate، لانني خدمت داك ال mini soin ديال البروتيين، يعني غيخصني shampoing sans sulfate، يعني ما خصنيش نغسل باي شامبوان. شنو اخر؟ وصافي البنات، هادشي ما كان. هذه هي التقضيه ديال رمضان. كنتمنى على ان الفيديو يكون عجبكم وانتم كتفرجوا فيا. ما تبخلوش عليا بزر s'abonner وتخليو لي بزاف ديال اللايكات و des commentaires محفزين. صافي. المهم كما قلت لكم البنات، الا جا الفيديو طويل، يعني ال vlog ديال الخرجه طويل، راه هاد ال partage ديال التقضيه غادي نشاركو معكم في فيديو اخر باش ما يجيش عاوتاني الفيديو طويل بزاف. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى على ان الفيديو يكون عجبكم، تكونوا استمتعتوا نتوما كتفرجوا فيا. كنتمنى على انكم تخليو لي بزاف ديال اللايكات و des commentaires محفزين وتضغطوا على الزر ديال s'abonner، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وعواشركم مبروكه ورمضان مبارك سعيد.